طبعا مقبلين على 2020 وهاي المنطقة هيك معاناتها. الله اكبر. اي والله، يعني الى متى؟ الى متى نظل هيك؟ زين، يوميا على حسب هاي، يوميا منطقة فايضه. زين، شوف الماي باع وين واصل. لا طفل يقدر يعبر، لا مرة تقدر تعبر، لا رجال كبير يقدر يعبر. هسه احنا ما نطالب بتبليط، نطالب بشغله ترقيعيه، مجاري، شيء. زين، منطقة المشراق القديم، شوف الماي وين واصل.